صباح الخير يا جماعة، ازيكم؟ شاومي بتصدر الجيل الثاني من سيفي 2 او سي اي في اي زي ما انا بحب اسميها 2. التليفون ده جاي بمواصفات قوية جدا، بروسيسور عالي، شاشة رائعة، كاميرات قوية، وكمان بيقلد نظام الايلاند اللي هو في الايفون ال 14 الجديد، اللي هي النوتش من فوق المتحركة في النوتيفيكيشن. سعره كمان رائع جدا بالنسبه للامكانيات بتاعته، يعني سعر مقابل فعلا امكانيات رائعه وقويه، خاصه في السوق المصري ده لو نزل في مصر ان شاء الله باذن الله، وهنستعرضه مع بعض النهارده. عشان كده شوفوا الحلقه دي لغايه نهايتها وخليكم معانا، هنستعرض مع بعض التليفون اللي معانا النهارده، شاومي سي في 2 او سي اي في اي 2 زي ما انا بحب اسميها. ابقوا معانا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم واخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. شاومي من ساعه ما نزلت ابل ال 14 ونزلت نظام او النوتيفيكيشن او الاختراع الجديد بتاع الايلاند نوتيفيكيشن اللي بتظهر، او الدايناميك نوتيفيكيشن اللي بتظهر في اعلى الشاشه لما بتجيلك اشعارات او بتجيلك اي حاجه، وهي صممت ان هي تعمل حاجه زيها بمقومات تليفون اندرويد. نوع من انواع التقليد، ولكن مش هقول المباح، ولكن يعني مش القوي قوي. القوي في التليفون اللي معانا النهارده هو العتاد نفسه، الكاميرات او التصوير، او سواء بالذات السيلفي. وانا هركز في الحلقه دي على السيلفي او كاميرات السيلفي لانها مهمه جدا، لانها كاميرات نازله بقوه قوي، ونازله كمان بفلاش امامي 2 دول فلاش امامي كمان، ودي حاجه حلوه في تليفون زي ده نازل. والاهم من كده كمان سعره مقابل القيمه بتاعته. السعر ده انتوا هتفاجئوا بيه وفي اخر الحلقه، عشان كده بقول لكم استنوا لغايه اخر الحلقه وشوفوها كلها بالكامل عشان تعرفوا سعر التليفون ده اللي هينزل مقابل القيمه الرائعه اللي بيقدمها تليفون شاومي. التليفون اللي معانا النهارده هو شاومي سي في 2 او سي اي في اي 2 زي ما انا بحب دايما اسميه لما رجعت الفيرجن الاولاني او اول اصدار من التليفون ده. التليفون ده فعلا بيقدم امكانيات جميله رائعه مناسبه لجميع الفئات، بالذات كمان اللي بيعملوا محتويات مستخدمين كاميرات السيلفي الاماميه، سواء على منصات التواصل الاجتماعي او سواء اللي بيقدموا برامج او الى اخره. هنستعرض مع بعضنا النهارده شاومي سي في 2، ولكن قبل ما نبدا نستعرض مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركة جوميا، خشوا خدوا فكرة عن المعدات، ولو اشتريتوها ولو عجبتكم قصدي اشتروها دعما للقناة. يلا مع بعض نستعرض مع بعضنا التليفون الجميل اللي معانا النهاردة، الشياكة شاومي سي في 2 او سي اي في اي 2. يلا بينا. التليفون اعلن في 27 سبتمبر 2022، وابتدى يطرح للبيع في نفس اليوم ده عالميا، لكن ميعاد وصوله الشرق الأوسط ومصر تحديدا حتى الآن لم يتم الإعلان لنا. أبعاد التليفون 159.2 في 72.7 في 7.2 ملم. الوزن المقدر ليه 171.8 جرام. طبقة الحماية الأمامية هتبقى من نوع الجوريلا جلاس 5. الظهر هيبقى من الإزاز والفريم من الألمنيوم. عتاد بيبان من أوله إن هو عتاد قوي. التليفون ده مهيأ إن هو ياخد شريحتين، ولكن ما بياخدش للأسف أو ما فيهوش اللي هو الإلكترونيك سيم. الشاشة من نوع الأموليد مليار لون، بتدعم الدولبي فيجن وبتدعم ال HDR ال 10 بلس. الريفريش ريت بتاعها 120 هرتز، والنتس بيوصل ل 1000 نتس، وده قوة إضاءة عالية جدا. مساحة الشاشة دي 6.55 إنش، قوة استحواذ 89.5%. ريزولوشن الشاشة بيوصل 1080 في 2400 بكسل بقوة 402 بي بي اي كورنينج جوريلا جلاس 5. العتاد او التليفون ده نازل باندرويد 12، بيدعمه الواجهة الام اي يو اي 13 الجديدة. والتليفون دوت هيبقى من النوع اللي فيه بروسيسور من شركة كوالكوم، وهيبقى سناب دراجون 7 الجيل الاول
4 نانومتر من الاعتمادية بتاعته. زي ما احنا عارفين البروسيسور ده هيبقى اوكتا كور او ثماني النواة الرئيسية او الكاستم هيبقى بقوة 2.4 ودي هتبقى فردية او سنجل. الثلاث انوية المتوسطة هتبقى بقوة 2.36 جيجا هرتز، والاربع انوية الموفرة للطاقة هتبقى بقوة 1.8 جيجا هرتز. هيبقى معاه كارت شاشة، كارت الشاشة من نوع الادرينو 650. نيجي بالنسبة للميموري، للأسف التليفون ما بيركبلوش كارت ميموري، ولكن بينزل منه ذاكرة 128 جيجا بايت و256 جيجا بايت من النوع اليو اف اس 2.2. الرامات هينزل بنوعين من الرامات، لا اما 8 جيجا بايت رام بينزل مع ال 128 جيجا بايت او مع ال 256 جيجا بايت، وبينزل برضو برامات 12 جيجا بايت ولكن فقط بينزل مع نسخة 256 جيجا بايت. الكاميرات 3 كاميرات في الظهر قوية جدا. الكاميرا الرئيسية 50 ميجا بكسل، فتحة عدسة 1.8 ودي عريضة، بتدعم البي دي اف والاوتو فوكس. الكاميرا الالترا وايد هتبقى 20 ميجا بكسل، فتحة عدسة 2.2، والكاميرا الماكرو او اللي بيبقى فيها عزل دي بقوة 2 ميجا بكسل، فتحة عدسة 2.4. تليفون فيه من الظهر دول ال اي دي ودول تون، يعني اللونين من الفلاش، فلاش الابيض والاصفر، دعم تصوير الاتش دي ار والبانوراما. تصوير الفيديو هيبقى ب 4 كي او بيوصل ل 4 كي بفريمات 30 فريم بير سكند. الكاميرا الاماميه بقى تبقى في المنتصف في الاعلى، عباره عن النوتش اللي باينه اللي شبه النوتش او الشكل بتاع الايفون ال 14 الجديد. هيبقى كاميرتين باتنين فلاش يمين وشمال. الكاميرا الاولانيه ب 32 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.0 ودي عريضه عاديه جدا، بتدعم الاوتو فوكس والبي دي اف. اما الكاميرا الثانيه فهتبقى بقوه برضو 32 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.0 ولكن دي زاويه عريضه والترا وايد اللي هي بتبقى 100 درجه، وبتدعم البي دي اف واوبتيكال زوم فيها اظن 2 اكس. الكاميرا الاماميه مدعمه باتنين فلاش يمين وشمال زي ما باين في الفيديوهات والصور. دول تون برضو، فلاشين برضو فيهم لون اصفر والابيض، بيدعموا تصوير اتش دي ار والبانوراما، والكاميرتين بيدعموا تصوير الفيديو 1080 بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. اللي وصل لي لغايه دلوقتي بالنسبه للصوتيات ان اللاود سبيكر هيبقى من الاسفل ومن الاعلى ده استيريو، لكن للاسف مفيش مكان بيتركب له الجاك اللي هو 3.5 ملي. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، الواي فاي نازل باحدث حاجه، البلوتوث 5.2، الجي بي اس دول باند باحدث حاجه، الان اف سي موجود، الانفرا ريد موجوده، الراديو مش موجود، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز، البصمه هتبقى اسفل الشاشه اوبتيكال وفي جميع السنسورز الموجوده في جميع التليفونات. نيجي بالنسبه للبطاريه فهي هتبقى من نوع الليثيوم 4500 ملي امبير، معاه شحن سريع 67 واط، بيوصل الشحن ل 100% في 40 دقيقه بالظبط، من النوع اليو اس بي باور ديليفري 3.0. الوان اللي نازله منه هتبقى الاسود والازرق والفايلوت اللي هو زي الموف كده، والسيلفر. التقدير المبدئي للسعر بتاعي يبقى حوالي 350 يورو، يعني تقريبا بالعمله المصريه وقت تصوير الحلقه دي يعني تقريبا 7000 جنيه، وده سعر قليل جدا قصاد الامكانيات اللي انا سردتها من شويه في الفيتشرز بتاعته اللي موجوده. يبقى شيء واحد بس بالنسبه ان انا اقولها لكم، بتاعه الدايناميك سبوت او الدايناميك الايلاند زي اللي موجوده في الايفون 14. العلامه اللي فوق او شكل الكاميرتين اللي فوق دي علامه متحركه دايمنشن او بتعمل دايناميك كده. لما بيجي لك نوتيفيكيشن بتتحرك بطريقه سلسه، بطريقه ديناميكيه كده، بتدي لك الشكل اللي موجود في الايفون 14 وتقدر تتحرك منها وتقدر توسعها تكبرها. فيها فيتشرز اعلى شويه من الايفون، ولكن هم بيحاولوا يقلدوا الايفون في الحته دي. يا رب تكون المعلومات لغايه هنا قدرت تلاقي اعجاب حضراتكم. اكتبوا لنا في التعليقات لو ليكوا اي استفسار. التليفون رائع فعلا، ما تنسوناش زي كل مره
السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، تفعيل زر الجرس لو سمحتم. الصندوق الوصف اسفل الفيديو في هتلاقوا فيه لينك من شركة جوميا. خشوا خدوا فكرة عن المعدات، ولو عجبتكم حاجة اشتروها دعما للقناة. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.